السلام عليكم. اليوم غادي تشوفوا معايا اغرب عمليه سرقه اللي تقدروا تشوفوها في حياتكم كامله. تخيلوا معايا سرقه بواسطه التنويم المغناطيسي. هاد السيد كان خاربها بالسرقه بواسطه التنويم المغناطيسي، كيدخل لاي محل كينوم صاحب المحل وكيدي كاع الفلوس. شوفوا معنا الفيديو وردوا بالكم. السلام عليكم. هاد الشخص هذا اللي كتشوفوه على الصوره هو اخطر نصاب كيسرق بواسطة التنويم المغناطيسي. هذا في الجزائر، سرق عدة محلات في الجزائر بواسطة التنويم المغناطيسي. يعني سرقة اللي هي غريبة، وغتشوفوا كيفاش مول المحل غادي يبدا يعطيه في الفلوس بخاطره. يعني غادي ينومو مغناطيسيا وغادي يدي ليه كاع الفلوس. يعني الناس صحاب المحلات ردوا بالكم، الا جا شي واحد وبدا كيهضر معاكم بزاف وكيدي ويجيب معاكم في الهضره وكيسول فيكم، ردوا منه البال، حيت يقدر يكون نصاب بواسطة التنويم المغناطيسي اللي ما غاداش طيح لكم على بالكم. وبالنسبة للناس اللي غيقولك لا راه ما يمكنش هاد القضية، راه يمكن. يعني اللي كنتي شفتي الفيديوهات تاع سوسام في رمضان وكيفاش كان كينوم الناس بواسطة التنويم المغناطيسي وكيطلب منهم اي حاجة كيديروها، يعني راه هاد القضية راه يمكن. شوفونا كيفاش كيهضر معاه وكيفاش كيتحاور معاه ويدي ويجيب معاه في الهضره. غيبان لك شويه غادي ينومو. هو قال يسلم عليه هنايا، فين سلم عليه صافي. يعني غيتحكم فيه، غادي يدير فيه اللي بغا، اي حاجه غيطلبها منه غادي يديرها. هاد الشخص خطير، شفت ليه عده فيديوهات في المحلات شداتهم كاميرا مراقبه. هو هنا كيعطيه في الفلوس، شتيه. هو قال ليه راه الفلوس، بدا كيعطيه في الفلوس. شو غيدي ليه لاكيس كامله. نصاب خطير، ولكن في الاخير تم القبض عليه. صافي هنايا راه نومو مغناطيسيا، يعني اي حاجه غيطلبها منه غادي يديرها. شي اللحظه فين هضر معاه وفين سلم عليه، تما فين صافي قضى الغرض ديالو. يعني راه ماشي اول محل اللي غادي يقوم بالسرقه ديالو، عده محلات سرقهم بهذه الطريقه. نوم صاحب المحل مغناطيسيا وخدا ليه كاع الفلوس ديالو. شوفوا كيفاش كيهضر معاه وكيتحاور معاه. هادي في الجزائر، الناس ديال الجزائر راهما عارفينه مزيان وكيعرفوه. هو بدا عليه ارى الفلوس. المهم في الاول راه عطاه الفلوس وغادي يزيد ياخد. هنا وقيلا غادي يدخل شي واحد المحل. شوفوا شحال بدا كيهضر هو وياه. يعني صافي راه تحكم فيه دابا، لعب ليه بالعقل تاعو. هو بدخل واحد المحل، شوف رجع اللور يعني باش عرف انه باقي زايد طامع. خطير في الصراحه، خطير. كيف ما قلت لكم، الناس صحاب المحلات ردوا بالكم، الا دخل شي واحد وبدا كيهضر معاكم بزاف وكيدي ويجي في الهضره وقالك سلم عليا وبدا يسول فيك، ردوا البال. يعني واحد داخل باش يشري راه ما عندوش الحق باش يبدا يهضر معاك بزاف ويدخل معاك في شي خصوصيات ويقول لك سلم عليا ودير ودير ودير. يعني تعرفوا نصاب كيف ما هاد السيد هذا مسكين صاحب مول المحل. صافي راه بحال قلتي نعس، اي حاجه غيطلبها منه غيدي يديرها. ها هو كيقول لي هنايا كيشير على لاكيس عطيني. شوفوا صاحب مول المحل، شوفوا صاحب المحل هو كيجبد في الفلوس، ها هو كيعطيه في الفلوس. ها هو غيجبد هنا المجر كامل غيعطيه ليه بخاطرو بإرادته. لا حول ولا قوة إلا بالله. نصاب خطير. عطاه المجر كامل مسكين. يعني كيف ما قلت لكم راه كاينه بصح هادشي. هو عاوتاني يسلم عليه، صح اللي كيقولها لي دابا كيديرها.
راه كيفما شفتوا الحلقات ديال سوسام في رمضان وكيفاش كان كينوم عائلات بالتنويم المغناطيسي، وأي حاجة كيقولها لهم كيديروها، يعني تيقوا في هاد